السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جماعة الخير، تحية طيبة. في عجالة برك حبيت نتكلم على ما آل إليه الربيع العربي اونتر بارونتيز. أولا نحيي الإخوة والأخوات أحبابنا، ونحيي ما من تحية خاصة للناس اللي يديروا لي ديسلايك في الفيديو. اشاك فوا يكونوا بزاف لي ديسلايك، اعرف بلي لا فيديو اللي درتها على توشي لو بوت تاعها. دونك لو بارومتر تاع نجاح مي فيديو سو سون لو نومبر دو ديسلايك. قلنا نولي للربيع العربي. قبل ما نتكلم على هذا الربيع العربي اونتر بارونتيز، بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. تكلمت في احداث تونس. انا تما اللي وليت ندير لي فيديو بوليتيك من قبل، ما كنتش ندير لي فيديو بوليتيك. جي كريي مون كونت اسلام ازيغ pour unifier les rangs des Algériens. Après, il y a eu les événements تاع الربيع العربي، et c'est à ce moment-là que j'ai commencé à faire des vidéos تاع البوليتيك. وهذاك الوقت حذرت الإخوة والأخوات، قلت لهم هذا الربيع العربي هذا مفبرك. il n'est pas spontané. c'est-à-dire on a permis surtout في les événements تاع تونس، ça se voyait qu'on avait permis aux Tunisiens d'exprimer leur révolte après avoir vécu des décennies تحت نظام بوليسي، نظام قمعي. Donc la réaction elle était prévisible, c'est-à-dire dans tous les pays arabes كل الشعوب عندها الحق أنها elle exprime sa volonté du changement. سوف كو من قبل ما كانوش يخليهم يكسبريميو سات فولونتي، كان اللي يحل فمو يعطيو يقطعوا له راسو، اللي يشموا فيه ريحه المعارضه كانوا يقتلوه. دونك الناس ما كانوش يتجرؤوا انهم يطالبوا بالتغيير. يا يو لي زيفينمون كيما قلت لكم تاع تونس، اون ا بيرمي او تونيزيان دو كريي سو موفمون دو ريفولت اللي كان عنده، كنت تكلمت فيها ليفي تاع لا بول دو نيج، باسكو il n'était pas spontané و سي ني با ليفينمون تاع البوعزيزي هو اللي الى كريي ما يسمى بالربيع العربي. دونك سيتي ان كونكور دو سيركونستانس et il y avait eu des manifestations organisées par المخابرات العسكرية التونسية، هي اللي حكمت، وهي اللي لا ديسيدي ديفانسي بن علي وليلى الطرابلسي. et c'était l'occasion de rajeunir les dictateurs. On avait besoin d'un autre dictateur في l'Égypte ou d'un dictateur في تونس. malgré que هذا الديكتاتور الجديد تاع تونس في عمره 88 سنة، دونك اللي راح يجي من بعده هو اللي راح يبرولونجي كيفاش يقولوا لا بيرينيتي تاع لا ديكتاتور في تونس. يفالي شونجي لي تيت باسكو الشعوب كانت لحقت الى درجة وين يافي لي بريميس دون ريفوليسيون اللي كانت راح تهلك كل هذه المعسكرات الغربيه اللي في بلداننا. ما يخفى لكمش يا خوتي واخواتاتي بان هاد الحكام اللي راهم يحكموا فينا ما هم الا اليد اللي تبطش بها ولا اللي يبطش بها المستعمر تاع البارح، وهي القوات المستعمره الغربيه. واخص بالذكر الامريكان، فرنسا، الانجليز اتسيتيرا اتسيتيرا، سورتو الامريكان وفرنسا. قلنا سمحوا للناس هذوما باش يديروا شبه ثوره، والانظمه ما تغيرتش، الانظمه الحقيقيه ما تغيرتش، الانظمه العسكريه، الانظمه العامله ما تغيرتش، لان في تونس حتى ولو ميليشيات بن علي راحت، ولكن الحكم الحقيقي كان حكم عسكري، والحكم العسكري ما تنحاش في تونس. سيتي لوي كي بوسي النهضه باش
تنسحب من الحياة السياسية، وسي لوي اللي il a décidé du retour تاع لو ار سي دي تاع تونس. حتى تونس عندهم لو ار سي دي. واش صرا في سوريا؟ سي لا ميم شوز، سوف كو في سوريا حابين على بالهم باللي النظام العلوي خلاص سي فيني، نظام الاسد، لا ديناستي تاع الاسد touché à sa fin. Donc il fallait détruire la Syrie. Ou qui c'est qui a détruit la Syrie? C'est Bachar el-Assad. و خلافة الأسد هي اللي لا ديتروي سوريا عن بكرة أبيها. ما كانش جيش واحد آخر جا ضرب سوريا، ولا سي الجيش السوري اللي لا ماساكري وضرب البنية التحتية تاع سوريا سو بريتكس أنه il fait face à la rébellion syrienne. في مصر سي باراي. دونك هذا الربيع العربي sa première mission c'était de rajeunir les dictatures et en même temps c'était une soupape de sécurité اللي سمحت للشعوب انها تخرج نوعا ما الغضب اللي كان فيها، اللي كان راح يكون عنده ليفي تاع l'avalanche يدي كاع يدي الصالح والطالح. دونك ils ont été beaucoup plus sataniques. ils ont provoqué ما يسمى بالربيع العربي. وانا نقول ان الشعوب العربيه عندها الحق. ça veut pas dire que ما لازمش الشعوب العربيه انها تنتفض ضد هذه الخونه وضد هذه الحركه اللي راهم يحكموا فينا. الشعوب العربيه عندها الحق، عندها الحق أنها تنتفض وأنها تطالب التغيير وأنها تساهم بالتغيير مباشرة، وعندها الحق في الدفاع عن النفس. نعطيكم أنا un exemple في مصر. مصر ça fait plus d'une année et demie وين le régime militaire sioniste égyptien هو يستعمل العنف في أبشع الصورة تاعو لضرب المعارضة السلمية المصرية. يجي نهار وين هذه المعارضة السلمية elle va décider de s'auto-défendre، أنها تستعمل حقها في الدفاع عن النفس. وهذاك الدفاع عن النفس في كل شعوب العالم وفي كل شرائع العالم، أن الدفاع عن النفس حق، le droit de la légitime défense. وكل الشعوب عندها، ما مش عند غير المصريين، الليبيين والجزائريين والتوانسه والسوريين، وكل الشعوب عندها الحق انها تدافع على نفسها. اذا اعتدي عليها بالعنف، من هو اللي c'est-à-dire il choisit le terrain de la confrontation؟ هما الأنظمة هي اللي تحدد أرضية الصراع. لو كانت تحب الأنظمة هذه أن تكون أن الصراع يكون سياسي، اللهم بارك اللهم بارك. وهذا ما نبغي، وهذا ما نحوسه، ونحوسوا أن بلداننا ترقى إلى مستويات تاع النضج السياسي وين يكون التداول على السلطة طريقة ميكانيكية تسمح لكل الجزائريين انهم، ولا كل الشعوب العربية، انها تختار الحكام تاعها بطريقة شورية ولا بطريقة ديمقراطية. لكن اذا الشعوب هذه تحتمت عليها انها تدافع على نفسها، أنا ما جو نفوا با وي البروبليم. الإنسان اللي يدافع على نفسه ما راهوش تيروريزم. لو تيروريزم سي سولوي كي كومونس اي سي سولوي كي اكزاجير كيما راهو داير السيسي في مصر. لو تيروريزم سي سولوي كي ابوز دو لا فورس.